آنسة هيام، إذا بدك بكرة من عبكرة الصبح بنطلع على وعرة الجرباءة، هونيك مليانة قبور، بلكي الله بيفتحها بوشنا وبنحضى. مين؟ جدك. ال granddad، صح صح. يا رب يا رب نلاقيه يا رب. لك الله يرحمه، الله يرحمه برحمته، يعني هلا ضروري ضروري تلاقاه. الله يسامحك يا بدوعة، طبعا ضروري. الله يرحمه. بسم الله الكريم. الله يرحمه بقبره. معك حق ضروري، بس مشان في بكير، روحوا بكير. لك شبك لو اسعد، ما بتسمع كوكبة الشرق ام كلثوم شو بتقول؟ ما اطال النوم عمرا ولا قصر في الليالي طول السهر. انا مثلا ايمت ما نمت بفيق بكير، ما عندي مشكلة، نشيط. صادق البعيد، والدليل على ذلك ما في الا بالقنبله والديناميت. مزبوط. يا جماعة انتوا اذا بدكم فوتوا ناموا، انا بدي اضل سهرانة هون. حبيبة قلبي، رح احط لك انت واخوي سليم عدة المتة والبزر وقعدوا هيك بهالهوايات الحلوة. Thank you بدوعة، you are so sweet. حبيبتي. بتجنن وديعة. يا شجرة الليمون يا عين. اسعد مناسة. بعشة النوم يا منظري، ده شيء ده جميل يا ريحتي يا خفي حزكية. سلي ولا سلي ولا شلاوي، لساته معه، لساته معه. أنا بفرجيك يا واطي. شو ما تجي جيتنا كمان على الفاضي. وهي مشان ما ترجعي مبرقعة من عنا، لأنه الناموس هون ما فاب قلبه لا شفقة ولا رحمة. تفضلوا لعنا يا جماعة، العشاء جاهز، شرفوا. وأنا عم قول ليش دجاجاتنا ناقصين. لا مرت أخوي، حياتي انتي، شو فرقت بين دجاجاتنا ودجاجاتكم؟ يلا قوام شرفوا، رح تبرد الأكلات. Thank you، أنا بنام بلا عشاء، عاملة diet. سليم بدك تتعشى؟ لك عمرك أطول من عمري، انت قولي لي شو بتكره، بقول لك بكره العشاء، بحب نام خفيف مشان نشوف أحلام رومانسية وما أشوف كوابيس. ما شاء الله عليك صادق البعيد، والشاهد على كلامك الترميز المكدوس اللي عم بتصفى. بدي احكي، بدي احكي. قلت لها بدي اطلع على الريق، الله لا يوفقك. يا بابا من عفاف عندنا، يا مرحبا يا مرحبا. يا مرحبا فيك. شايفة لهالشحاطة؟ اي شايفة، هي إليك. شايفة منيح منيح؟ اي شايفة. هادي قيمتك يا واطي يا حقي. يا حقير يا واطي. عيبونا العمى، اخ ما صاروا ما بهدلونا سلالة الإقطاع. قطاع أبا عن جد وراثة، إن شاء الله ما تكون علمت.